الرئيس التونسي يرفض المساعدة الأوروبية لمكافحة الهجرة ويصفها بالصدقة. أعلن الرئيس التونسي قيس سعيد مساء أمس الاثنين رفضه المساعدة المالية التي قرر الاتحاد الأوروبي منحها لبلاده في إطار اتفاق لمكافحة الهجرة غير النظامية، معتبرا أن هذه الأموال الزهيدة تكاد تكون صدقة وتتعارض مع الاتفاق الذي أبرمه الطرفان في تموز الماضي. وقال الرئيس التونسي بأن بلاده ترفض الصدقة ولا تقبل التعاطف، مشيرا إلى أن هذه المساعدة الأوروبية تتعارض مع مذكرة التفاهم التي تم توقيعها في شهر تموز الماضي. وكان الاتحاد الأوروبي قد أعلن في الأيام الماضية عن مساعدة مالية لتونس بقيمة 42 مليون يورو، غير أن الاتفاقية تنص على أن مبلغ المساعدة السنوي 100 مليون يورو. يشار إلى أن مذكرة التفاهم بين الاتحاد الأوروبي وتونس تهدف إلى قيام الأخيرة بمنع وصول المهاجرين إلى الشواطئ الأوروبية. وينفي وزير الداخلية التونسي كمال الفقي أن تكون بلاده حرس حدود لدى الدول الأوروبية.